يوبا، نعم، الشيخ المتحدث المتكلم والمتحدث على هذا المايك. هتعرفوني من صوت عمكم الشرس الشرقية، النسخة الأصلية. وعلى البيك عمكم خطاب ابن الشرقية، النسخة الأصلية وليس المستعارة. تعالوا انطر لكم تسمي لك روحك يا زلمة الرقاوي. اخي المنيوكة جات تلزق بخطاب ابن الشرقية، مو اخذتنيش. تعالوا لك ادخل المنيوكة يا زلمة الرقاوي، لاني شختك بعرض العلاوي، لاني شختك بكافة القاوي، ادفع بكس اختك العر والخصاوي، واني شختك بكل المآوي، اختك القحبة صبح ومسية تعاوي، ارجع اني شختك قبل الميدان واتحشب كس اختك الايدان، واني شختك بعرض العصار وطوز اختك بالكوخ ويطلع من كسل الفروخ. ايه النوبة يا ابن التنيش، بدني شختك انا والمسيح، انت كلك فرق قبيح. لو ما عرف خطاب ابن الشرقية، انت من الصبح تديح. اليوم اني شختك انا ومحمود الجاسم، انا معروف اني حاسمين، انا ابوك ابو البلاسم. اخذت تنيش لا عرب، اخذت تنيش عجيان الرقة لا عرب، كس خواتكم طق الشلع ما بخواتكم واحد سبع. تعالوا لك ابن سفر سريا مسمي له بروحك يا زلمه الرقاوي. اليوم لا اني شختك المطيه وتحشب كس اختك البوريه وطلع من كسها الروسيا، وقعد اختك على الدعامي. انت جماعه كلكم سرسري، اني خواتكم وانا قافل على القضيه، رد بلعت القضيب خواتكم من على راح تحبل وتجيب. اليوم لا اني شختك هي نورة، اني تشوش حتى النورة، واني شختك الاموره واكل على كس اختك البندوره. اي نعم، وطبينا طبة كبيرة، راح اني تشمك واحصرك كسمك بال 12 بالليل، واحط في اختك الويل. عارف من يشوف كسمك يميل، اقعد راحة، لا تهوبز على لا تهوبر يا ابو دروب. احنا نكتب الشتم لابوك، اليوم اسبك واسب ابوك، اسد كسمك بالطابوق. اليوم انزل عليك بكسرات قوية، تقول لي ليش تسبني وتسب ابويا؟ قمت تتلزق بالاخرية وتقول لي كافي يا اخويا. احفظ مني وتعلم، وحط طيز اختك القلم، حط طيز اختك القلم. كلك ما بيكم زلمة، اسمه مني لقوفي. نزلت عليه وركضت حافي، ودور جابت وتريد تدافي، وتقول لي كافي، صعز على كتافي. بالبعد وتقبل القبيض، هاي مش بصمة، هاي ربع تمام. يعني شنو اقول لك؟ عبرتك شوي، ما عبرتك، يعني انا ما عبرتك، بس يعني رديت عليك ببصمة كلش كلش قاصرة. تمام، راح اني اختك الرقاصة، ادفع طيز اختك الرصاصة. اي نعم، من بلع القضيب على كل اختك طق شرع. يلا تشاو مفرخة.